والله دائما يطلعني من المشاكل ويسندني ويوقف لي ويطلعني. هاي مشهودة لك. اي لا، وشغله اهم انه اني اوقع بمصايب اوصل بيها الموت. اني اخر قضية صارت لي طبوا لي مسلحين للبيت، رادوا يقتلوني. ليش؟ ما اعرف، دفعتهم صديقتي علي، قالت لهم روحوا لها للبيت، عندها فلوس ما ادري شنو. اجوني للبيت، سحبوا علي سلاح، رادوا يقتلوني. هسه ما بالسجن. هم بالسجن؟ هسه مسجونين، اي. هاي قبل ايش قد الحادثة؟ هاي قبل شهرين، وباق هم نفسهم باقوني وما اكتفوا بالبوق، انه طبوا عليه بالهذا، بس الله كشفهم. تعرفيهم؟ اي اعرفهم، هي بنيه. وتعرفين اللي دافعهم منو؟ هي شنو القصة؟ القصة بنيه صديقتي، 4 سنين هي صديقتي. زين. okay؟ زين. تشتغل يمي، المهم هي تتخيل انه انا اذا عندي شيء فلوس اضمه بالبيت، فاني ما اسوي هذا الشيء. انا ذكرت سابقا انه انا اذا صار عندي بيوم شيء اشتري بيه ملك، ما اخلي يعني انه اخلي اضمه او هيك، ما عندي هذا الطبع، لانه انا اخاف من المصارف واخاف من البيت واخاف على اهلي واخاف على نفسي. زين. اللي صار انه هي جت اشتغلت يمي، جتي قالت ارجع لبيتك، جت لبيتي مرة واحده، انا ما ادلي احد على بيتي، جت لبيتي مرة واحده، ورا 3 ايام طبوا لي ناس بالسلاح، لا اعرفهم ولا يعرفوني، رادوا يقتلوني. فبوقتها بس عيطت، العالم بالشارع انهزموا، هم خافوا من الصوت انهزموا. وتاكدتي انه هي هاي البنية؟ اي بس دقيقة هسه اشرح لك. نعم. ورا الموضوع انسد، يعني ورا شهر رادوا يجيبوهم المكافحه، ما قدروا يجيبوهم لان طلعوا على طريق ما بيه كاميرات وكذا. فبعدين اللي صار انه اشتغلت يمي هي بالشغل، ظلت يعني بطلت ورجعت اشتغلت، باقت سيارتي 25 مليون، موبايلات 2 باقت من سيارتي. سيارتك و25 مليون وموبايلات يعني 2. انا كنت هذني الفلوس دا اوديهن، دا اشتري بيهن يعني اشياء، يعني دا ادفعهن بوقتها فلوس مال السيارة، التكملة مال السيارة، فدا يعني اودي الفلوس، فهي تدري بهذا المبلغ بالسيارة، تمام؟ زين. وموبايلاتي مخليتها، موبايلات يعني بس مال ال social media ما استخدمها، iPhone. فمباقن لما جبنا، هي اني مفهمه الكادر مالتي انه الكاميرات مال الصالون طافية ما تشتغل. زين. فهم مطمئنين. فلما انشالتهن وباقت هذا مكافحة اجيب ما ادري شنو، طلعت بالتحقيق لما حققوا وياها هي نفسها البنية اللي مدازه علي اهل السطو، مع انه قضية السطو ماتت واني ما ادري من هم، بس رب العالمين راد يبين لي الحق وراد يعرف يخليني اعرف من الناس اللي رادوا يقتلوني. اعترفت عليهم، هم اللي مهزومين جابوهم كلهم، هسه هم بالسجن. ورجعوا لك فلوسك؟ رجعوا لي فلوسي، لا رجعوا لي جزء، بس هي اهلها قالوا لي تنازلي عنها، بس صراحة أنا ما قدرت أتنازل، لأنه الأذية اللي أذتني إياها خلتني أنهزم من بيتي، خلتني أبيع سيارتي بخسارة، خلتني اتدمرت بوقتها من وراها، يعني حتى أريد قلبي يرف عليها وعلى السواتة بيها ما قدرت. جابوا لي الفلوس كاملة، رفضت إنه أني أتنازل عنها. وهسه هم بالسجن كلهم؟ هسه هم كلهم، بس تنازلت عن واحد بيهم. إي، ومن اللي بالسجن بقى؟ بقوا 3 منهم بالسجن. والبنية؟ بالسجن، مسجونة، انحكمت. راح تنحكم 15 سنة. بس مال إنه توصلين لمرحلة تريدين تقتلين، لما أسمع تسجيل الصوت متفقين قتل. قضية يعني هذه قتل. قتلوك، مو فقط يسرق. إي، قتل. يقول قتل لك وسرقة. طبينا شتالة. شتالة طبولك. إي طب زين، شنو أنا الأذية اللي أذيتكم إياها؟ هم حالياً، تدري ايش قد أعمارهم؟ أعمارهم كلهم من بين 25، 26، 24.